بسم الله الرحمن الرحيم. التجويد علم يعرف به النطق الصحيح للحروف العربية، وذلك بمعرفة مخارجها وصفاتها الذاتية والعرضية وما ينشأ عنها من أحكام. من مخارج الحروف الرئيسية مخرج اللسان، ولكون أغلب الحروف تخرج من اللسان سميت اللغة باللسان، فنقول لسان عربي ولسان فرنسي. أقسام اللسان: جذر اللسان، أقصاه، وسطه، طرفه، رأسه، وحافته. اللسان مخرج 18 حرفا، وله 10 مخارج فرعية. أقصى اللسان مخرج القاف والكاف، الحرفان اللهويان نسبة إلى اللهاء، ذاك النسيج العضلي المخروطي المتدلي من شراع الحنك. القاف أق ق ق ق من أقصى اللسان مع ما يحاذيه من الحنك اللحمي الرخو. أقرب للحلق: اقتربت الساعة، القمر، قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب، خلق السماوات والأرض بالحق. الأخطاء بنطق القاف: تقريب مخرجها للكاف، قالوا بدلا من قالوا، تحويلها لهمزة، آل بدلا من قال، إنزال مخرجها للحلق مكان الغين، قريش بدلا من قريش. حرف الكاف أقرب إلى مقدمة الفم وأسفل من القاف. تخرج الكاف من أقصى اللسان مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى، وتحديدا من المنطقة ما بين الرخوة والصلبة. أدنى وأقرب إلى الفم: مناسككم، خلقكم، كتب عليكم القتال وهو كره لكم. قال تعالى: يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. اللهم اجعلنا ممن تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم بالقول الصالح والقرآن. والسلام عليكم ورحمة الله.